كم من مظلوم منع من ولده أو منع من ابنته من رؤيتها، وكم من امرأة منعت من ذلك، كم من طلاق وقع بين رجل وامرأة ثم حرمها من رؤية أولادها فظلمت. الحالات في هذا كثيرة جدا، من نساء تبكي شوقا إلى فلدة كبدها وتمنع من رؤيته. من ينصرها؟ من نفس كربتها نفس الله تعالى عنه كربة من كربات يوم القيامة، كربة البعث، كربة الصراط، كربة الميزان، كربة السؤال عن عمله، كربة تطاير الصحف، كربات. سجل تنفيسا للكربات عن المسلمين والضعفاء لينفس الله تعالى عنك كربات في يوم القيامة. تأتي إلى إنسان أحيانا قد ولدت زوجته في المستشفى وأبوا أن يخرجوها لأنه ما سدد المال، فتأتي وتنفس كربته وتسدد عنه. إنسان عنده عملية. يا جماعة والله وقفت بنفسي مرة على حالة رجل يعمل كهربائي، فكان يشتغل في كهرباء قوية جدا، فانفلت بعض الأسلاك وضربت في رأسه وفتحته فتحا كبيرا وسقط، والمستشفى يحتاج إلى علاجه، يحتاج ما لا يزيد عن 6000 ريال، يعني قرابة 1500 $. والله ما وجدها، هو في أحد البلدان ما وجدها، ولبث عند أهله ملفوف الرأس يفيق تارة ويغمى عليه تارة، لبث 3 أسابيع ما يجد من يسدد عنه أجرة المستشفى ليجروا له العملية. ما أجمل والله من يأتي وينفس ليس كربته بل كربة الأسرة كلها، كربة الأسرة التي انقلبت حياتهم حزنا وغما وكربة بسبب والدهم، انقطع عن تحصيل المعاش وصار يحتاج إلى أدوية وحزن وبكاء دائم وآلام. من استطاع أن يتلمس أمثال هؤلاء المكروبين، رجل بينه وبين ولده مشكلة، والولد ترك أباه وخرج، فهو لا يأتي إلى أبيه ولا يبر به ولا يسلم عليه، أو ربما فتاة بينها وبين أمها مشكلة وهي متزوجة فهجرت أمها ومضت عليها أيام وربما أشهر. هنيئا والله لمن نفس كربة شوق الأم إلى ابنتها أو شوق الأب إلى ولده. من نفس كربة عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة.